أنا بدي أقول لها إنه يمكن أول يومين بكينا وزرفنا دموع كثير، بس نحن هلا مثل ما وعدناكي رح نكمل ذكراكي بضحكة، مثل ما أنت علمتينا، علمتينا الضحك والفرح، علمتينا اللحظات الحلوة والإيجابية بكل شيء وكل لحظة كنا عم نقضيها سوا. يومنا ما رح ننساها، لأنه هي حكما رح تضل هالبصمة موجودة بكل شيء قدمته، بكل مرحلة مرقت فيها. يومنا ما بتتكرر، نفسها بالسما. الحزن علينا نحن أصحابها يلي رح نكمل هالمسيرة بلاها، وبقول إلى اللقاء القريب إن شاء الله بإرادة ربنا. يعني في ذكريات كثير. آخر شيء في يعني كانت عم تقلي ليك يا جوزيف، هيئتني أنا وياك بس ارجع على لبنان، نحن رح نبقى أنا وياك سوا إلى لا تخلص هالدنيا. وهي بالفعل أنا ويمنى صداقتنا ما بتشبه ولا صداقة، لأنه بالفعل بالحياة عندنا نفس الاهتمامات، نفس التفكير. وحلو الأصحاب يتعلموا من بعضهم. أنا تعلمت منها كثير قصص وهي تعلمت مني كثير قصص، بس رح ضلها موجودة ببالي وبقلبي إلى أبد الآبدين.